نورتونا 35 ورداية. كفو عمارتشي من الله حميد. ما يمثل صح لسانك. واحد نترخص من عندك خوة، يلا فروا الفوق. انت من ربعنا يعني ومن اخوتنا، جيت ويانا فتحملين العالم اللي غربة نقدر نعوفه بالتكس. تمام تمام اخوي، فر الجو. ما احبك. يلا مايك 8. ترخص منك عمري. يلا الفوق. نورت، تحياكم الله. 39 ورداية، ألف هلا. 40 ورداية نورتونا، حياكم الله. كفو لا اهتم. لا مو قد مو دا تشوفين انت الروم 40 وين عيد؟ لا اهتم، ترجعين تكتمين طقين درع، شو تسوين بهاي الحالة؟ واحد ترجع سكر، يلا فرد جوا. عندك ام عباس هنا، أنا مايك 8 ما يحتاج تعيد لون نتعارك. لا عم ما نتعارك على شنو. 3 ترخص منك على عذاب، على عذاب راح بيها. يلا تجاوب. لا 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 حمودي لا تسوي، حمود لا تشغل الخرزة حمودي. يلا 8. 2 يلا سكر. شو تسوين بهاي الحالة سكر؟ من أنا حمزة من الجدع. زين والله زين. فوق. حمودي وجماعتك راح انزلكم كلكم، نصعد جدد، انتم كلكم اخوتنا. شو تقولون عمارتي؟ يا بس شو السالفه؟ يلا نزلنا يلا. من عندكم؟ لا انا مون عليكم، انتم اخوتي، بس خلونا هنا نشغل. ايه هيك نسويها حلوه. هسه شو نسوي؟ تعاي ايفنتي، ما حد يصعدني، هذا جابني يا رب دخيلك نزلني. بابا صاد صاد يا مارك صاد، لو مكفر بالخاص. تعرف تعال عمري. لا لا لمن يكفر يروح هو من اصحاب الروم يعني. انا من بيشو صاد بيشو. هسه صعد لك يا عمر، بس جاي القط لك لقاط. اذا تعاي صعدوا لي بس الجديد وياي. حمود الجديد ما لاعب صعده. موج موج جيبوا وياي. تمام صعدون الجدد حمودي. صوف تعال صعد عمري. راح اصعد ارتجال. ارتجال تعال اخوي. صعدت ارتجال وياكم. ارتجال هذا تيمك الفوق والشوق يمنا. ارتجال اصعد ويا التيم الفوق حتى تصيرون تيم. صعد عمر صعد. الدرع عد، الدرع عد الجوا، فر الفوق. استوى صعد ما اقدر اعيده. يلا عيد لهم بدون درع، هم خوش شغله حلوه مرتبطه. فر الجوا. ابوي شغله حلوه، ينزلون 8 يصعدون 8، كلكم متونسين. سير تشاو يا عمرو، حياك الله. رومك هذا بالاول، بس رمز الاول واحد ورا. ما لعبت يا عمرو، كلكم تلعبون معي. عم انطيتك اكثر من مره دعوه وما صعدتي. صحيح مو صحيح؟ شلون كناره ما غشك اني. قاسم انتبه له على القصف. ويلا يلا تعرف عمري. تمام. هاي ام قبيله. ام قبيله نترخص منك، النت ضعيف. يلا فرج جوا. كان نطيلي مايك 3 ادمن. لا يروح ما يحتاج، هم نزلوا يا ادمن. او 2. كفو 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 كفو. بالت ارتجال اعطيكم ادمن. يلا كاي يا عمري. يلا بالكو. اكتب له رقمين طبق، رقمين طبق، رقمين طبق اخيك، لانه ال room هي ال room كله صاعد، تعرف انت بعد. عمره انت اكتب اي واحد قلب، عب العزاز، عب القزاز. عمنا اول بداية كنا من القزاز او العزاز. واحد ترخص منك ترى. واحد واثنين. واحد واثنين، ترخص منك ارتجال اخوي. اثنينكم اخوتي وعزاز. يلا صوفوا عمري. وعليكم السلام، حياكم الله، الف هلا. فداك الكون ام العيون يا اخوي. يلا صوفة خمسة، ترخص منك خمسة مكتوب. فداك الكون ويروح لك فدوة سعدون جديدة تجلوها. الله يلا فر، هو سعدون رايح له فدوة من زمان. فر الجو. يلا الجو فر عمري. يلا الفوق كفو والله، صفاهم بالصوف. نزلهم خال، نزلهم صق بالله عشان اللي قلبتهم بس ارتجال وانا موجود. ارخص منكم. انا كان لو يظل مشغل حتى صعد اربعة، انا ما شغل ومشي ابد. اي فتاي خال، ادري بيك اختنقتي. دزيت لك دعوة، خاف تقولين. طيب مهيمن الامين. مهيمن الامين وينه مهيمن؟ ما جاي يطلع عندي. مهيمن هذا صعد عمري. والله جاي يعطيهم دعوة، ليش ما يصعدون؟ مهيمن صعد عمري. عمري ما يصعد، عوفه صعد غيره. عوفه كنا شوي بالتكس. اي هاي خوش شغله. اي يلا لا ما نلعب. وعليكم السلام. نورتي قلبي السبعة. روحي نام، وين تحصلين؟ وين تحصلين بعد؟ نورك يا روحي. زين لا يلوح السرة. يا عمره ستة صعدوا علي ابن عيوني. ما عاد قصفان عندهم مو قاسم؟ خمسة طق الدرع، أقول ستة طق الدرع وخمسة عند قاسم. عمره. لا أنا أكتم. أنت من ربعنا تردين تكتمين. يلا يروح خمسة ما قصف. يلا عمري. شنو مو قلت درع؟ يا بعدكم قصف طابوقه هو غير قصفه. ترخص منك تعرف عمري. يلا فر الفوق. اكتبوا له مو كتابه يعني رقم اوضح. نيش الروم ينزل، لا تظل تفر وتنتظر على ما يطلع ايش تكتب وتفر. كفر تجار. ثاني ملك ثاني يا عمري. قلبي ما يفر احسب له للثلاثة للخمسة أكثر شيء قصف أو يفر. تمام إلك عمري. يلا ارتجال. تملي ستة. ترخص من الستة، فر الجو. يلا فر سريع، يلا على السريع عمري. همتكم اخوتكم اختنقوا. كف مايك خمسة. يلا عمري بدون ترجيع. ولا يهمك خبو، يكتم الكتم ستة. ترخص.